السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم اجي اوتو. قبل ما نبداو، واش عرفتوا هاد الطوموبيل ولا لا؟ غادي تكون 100% بديتو كتشوفوها كدور بشكل كبير في الشوارع المغربيه، وبزاف ديال الناس بداو كيزعموا عليها، بحالها بحال الشكل ديال ال BYD Seal DM-i اللي كنا درنا عليها واحد الفيديو. صراحة اللي كانت كتجينا الطوموبيل بمميزات كبيرة وبثمن رخيص مقارنة باشنو كاين في السوق وشنو اللي كتقدم لنا الطوموبيل. المفاجاة ان هذه ارخص منها. هادشي اللي كاين، وحتى في la technologie صراحة ما بيناتهم شي فرق كبير. واليوم درت لكم واحد la recherche مطوله، يعني باش تعرفوا كل شيء على هذا الطوموبيل وبلا زواق بحال ديما، وحتى الا كان شي واحد فينا باغي ياخذ هذا الطوموبيل يكون عارف عليها كل شيء. اليوم غادي نشوفوا شنو اللي فيها خايب وشنو اللي فيها مزيان، يعني les points forts، les points faibles ديال هذا الطوموبيل. ونزيدكم زعما واحد النقطة مهمه، هي انها جد اقتصادية من ناحية استهلاك الوقود، خاصة يعني الا كنا باغيين طوموبيل اللي نتمشاو بها وسط المدينه، نقضيو بها الاغراض الخاصة ديالنا، ال quotidien ديال النهار، فالطوموبيله كتبقى اختيار جد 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 مناسب par rapport للحجم ديالها. SUV ب gabarit كبير و consommation اللي غادي تصدمكم، قليله قليله بزاف. واهم حاجة يعني انهم حاليا دايرين عليها واحد la promotion اللي كتخليها واقيلا ارخص SUV كاين حاليا. شفت راسي بديت كنقول لكم غير داكشي المزيان. المهم خليكم معنا، راه كاين بزاف ديال الحوايج اللي ماشي هما هذوك في الطوموبيل، غادي نعرفوا كلشي ان شاء الله من بعد l'intro. وما تنساوش تابوناو معنا وتلحقونا تابعونا في تيك توك، انستغرام، اجي اوتو، حنا actifs تما. مرحبا بكم هنا وليه، ومرحبا بجميع التساؤلات ديالكم. Côté design، طوموبيل عاطيه العين وفيها خدمة نقية، surtout من القدام، يعني كتجيني كتدي شوية لودي الا لاحظتوا معايا. طويلة، الطول ديالها 4 متر و47، العرض متر و84، والارتفاع ديالها متر و57. Donc شكل وحجم ديال SUV معتبر. L'intérieur spacieux et bien équipé، و l'habitacle confortable و moderne، وكيوفر لينا un espace كبير les passagers، و finition من داكشي الرفيع كيف ما كتشوفوا، sellerie similicuir، 3 toit panoramique et ouvrant، وزعما مجموعة من les fonctionnalités technologiques بحال l'écran tactile 10 pouces، tableau de bord digital 7 pouces، connectivité مع l'Apple CarPlay و l'Android Auto، clim automatique bi-zones، ومجموعة من les aides à la conduite. ولكن هاد les systèmes d'aide à la conduite parfois كيكونوا sensibles بزاف، وصراحة هاد القضية تقدر تجيني les conducteurs ولا السائق ديال الطوموبيل اللي يقدر يتبرزز من هاد القضية هادي. وغادي نعطيكم مثال اللي وقع ليا شخصيا، يعني باش نفهموا كيفاش هاد les aides à la conduite كيعنكشوا السائق، surtout الا كانوا sensibles بزاف بحال اللي كاين في هاد الطوموبيل. كانت عندي واحد التجربة مع واحد السيارة اللي دازت معنا في la chaîne، كان مطلوب مني انني ندير ليها فيديو لكم باش تشوفوه. اش غادي نقول لكم، هاد الطوموبيل كانت حتى هي électrique وفيها بزاف ديال les aides à la conduite ولا les capteurs عفوا وداكشي. المهم واحد النهار غادي في الطريق ما عليا ما بيا، وكيف ما كتعرفوا يعني بحال جميع المغاربة ومنهم انا، يعني ملي كنبغيو نقطعوا ال chantier ماشي ضروري كنمشيو لل passage piéton باش نقطعوا ال chantier، يعني كنقدروا نقطعوا ال chantier من اي بلاصة قال لنا راسنا نقطعوا منها. كيبان لنا ال chantier خاوي كنقطعوا البلاصة زعما ال côté الاول ديال ال chantier، وكنوقفوا في الوسط ديال ال chantier حتى يخوى الثاني عاد كنزيدوا. مع هادشي اللي عارفين حنا وهادشي اللي كنديروا كاملين. ومعايا الناس يعني راكبين في الطوموبيل بهذيك السيارة اللي قلت لكم، فاذا به واحد الناس قطعوا، واحد اربعة الناس قطعوا وقفوا في الوسط ديال ال chantier. انا شفتهم زعما ما كاينش لاش نفراني، حيت هما اصلا وقفوا في الوسط ديال ال chantier وغادي ما غاديش بسرعة كبيرة، ولكن راني غادي دايز. ف les capteurs ديال الطوموبيل ديتيكتاو باللي راه كاينين هذوك الناس، فاذا بالطوموبيل يعني كتفراني فجاة. انا ما فرانيت ما حتى شي حاجة، ولكن الطوموبيله وقفات بواحد الشكل غريب. علاش؟ حيت les capteurs يعني حسوا بهذوك الناس وقالوا بحال راه غادي يقدروا يقطعوا ال chantier. فيعني كيف ما قلت لكم فرانات بواحد الشكل غريب. الحمد لله ما كان حتى شي واحد ورايا، اما كون كان شي واحد ورايا كون راه ضرب شي خبطه عالمية وبقينا حاصلين انا وياه تما. والطوموبيل انا واخدها باش نصورها ونحطها لكم كيف ما قلت لكم. فهنا فين هاد les aides à la conduite صراحة كيكونوا شوية sensibles وبزاف، كيكونوا ماشي شوية، كيكونوا بزاف sensibles، كيعنكشوا السائق. وانا زعما هذيك راه كنت مثلا الا خرجتي غير من la voie، واخا انت راك عارف راسك علاش خرجتي، غير كتبغي تخرج انت كدور بحال هكا وهي كدور بحال هكا. فهمتوا القضية كيفاش دايرة؟ Donc شوية هاد القضية كتكون صعيبة بزاف، وماشي كاع الناس كيقدروا يعني سيبورتيوها ولا يقدروا عليها. فكيولي خاصك une fois طلع في الطوموبيل. الطوموبيل ضروري désactiver ها chaque fois démarrer، désactiver دوك les aides à la conduite عاد تقدر تسوق بالراحه. وحتى فاش قلبت زعما الصراحة لقيت بزاف ديال الناس كيتشكاو من هذه القضيه، ماشي بزاف mais كاينين الناس اللي كيتشكاو من هاد les aides à la conduite. ندوزو نشوفوا la sécurité ووسائل الامان اللي كاينين في الهافال جوليون، واللي نبغي نقول لكم انها خدات 5 ديال النجمات في les crash tests اللي داروا عليها. donc الا خديتيها نسبه الامان الا وقعت شي حادثه الله يحفظ كتكون طالعه. كيف ما كتشوفوا غادي نخلي لكم le lien ديال هذا ال PDF في la description، دخلوا وشوفوا ضروري، وانتم غادي تشوفوا داكشي t'abonner او معكم ملي تكونوا غاديين. وهاد les tests راه كيداروا يعني في l'Europe، donc راه ما كايناش الرحمة تما. حاجة مزيانه كيقولوا راه مزيانه، حاجة خايبة راه كيقول لك هادشي راه ما خدامش. كيف ما كتشوفوا يعني هاد الطوموبيل راه نجحات في هذاك le crash test. L'infodivertissement et certaines fonctions بحال la climatisation ولا des menus profonds كيكون شوية صراحة صعيب باش نوصلوا ليهم. بالعربية الا بغينا مثلا نوصلوا لشي حاجة خاصنا نضربوا تماره باش نوصلوا ليها، بحال la clim. يعني الا بغيتي تطلق la clim يعني في السيارة عادية كتورك على bouton كتطلق لك la clim. في الهافال جوليون لا، خصك تدخل تقلب على la clim فين كاينه في هذيك l'écran multimédia، عاد تورك تدخل ت activer ها تزيد فيها كلشي. خاصك تبقى يعني مقابل l'écran عاد دير داكشي، ماشي بحال السيارات العاديين اللي كيف ما قلت لكم كتكون bouton ديال la clim كت cliquer عليها وكتطلق لك la clim. وهذا غير مثال من طبيعة الحال. وهذه القضية يعني تقدر تكون عيب بالنسبة لبعض الناس، وكما انه كاين بعض الناس اللي تقدر تجيهم هذه القضية عاديه. الا بغى شي حاجة خصو يدوز واحد شوية ديال الوقت وي fournir واحد شوية ديال l'effort باش يلقاها، ما عندوش مشكل. ندوزو دابا نشوفوا واحد الحاجة مهمة في هذا الطوموبيل واللي هي la consommation، استهلاك الوقود. شحال كتاكل لينا الهافال جوليون لكل 100 كيلومتر؟ هاد النقطة بالضبط كتخلي الناس يا يخليو هاد الطوموبيل ولا ياخدوها، حدا بجوج. والهافال سيادنا كت consommer لينا 5 يترو لكل 100 كيلومتر وسط المدينه. consommation صراحة مخيرة جدا، خاصة زعما اننا راكبين على SUV كبير مهيب عاطي العين شبعان تكنولوجي، ماشي يعني طوموبيله صغيره. وحتى الثمن صراحة راه مزيان ديال هذا الهافال هذا، غادي نشوفوه دابا شوية وغادي يعجبكم من طبيعة الحال، انا متاكد. donc نكملوا غير ال consommation ان شاء الله. la consommation ديالها 5 يترو كيف ما قلت لكم لكل 100 كيلومتر، راجعه لان الطوموبيل فيها محرك hybride 1.5، هذاك الشيء علاش ال consommation شوية نازله. ال système hybride اللي هو essence plus électrique مع une transmission THT، يعني كتعطينا une accélération vive و agréable كافيه زعما la majorité ديال الاستعمالات اليومية كيف ما قلنا، خاصة وسط المدينه. المحرك كيعطينا قوة ديال 190 الخيل و couple ديال 375 نيوتن متر، وال puissance fiscale ديالها 9 الخيل، وكيف ما كتعرفوا راها ما كتخلصش الضريبه. والسرعة القصوى ديالها هي 200 كيلومتر في الساعه. كتجينا ب boîte automatique ب7 ديال les rapports، donc سيارة مزيانه ديال الاستعمال اليومي. ال coffre شوية صغيور 390 يترو بالنسبة لل SUV، غير هو كان حيت كتكون تحت منه la batterie، داكشي علاش السعة ديالو كتكون صغيره. كيبقى الهاجس الكبير، التخوف الكبير عند الناس هو ال SAV ديال la marque، service après-vente. واش صراحة واش مزيان ولا لا؟ بالعربية la disponibilité مثلا ديال les pièces de rechange، الا بغينا نبدلو شي pièce واش غادي ناخذوها مثلا sur place ولا خصنا نتسناو ايام واسابيع وشهور حتى توصلنا؟ الناس اللي خداو la version essence اللي كانت خرجت واحد المدة هذه خليو لينا التجارب ديالكم في les commentaires نستافدوا كاملين. هاد النقطة كتبقى مهمة بالنسبة لاي واحد يعني بغى ياخذها، حيت حنا مازال ما يلا دخلت عندنا هاد la marque هادي، ماشي مثلا بحال دول اخرى، مثلا بحال تونس عندهم تقريبا واحد ال minimum واحد 8 سنين وما عندهم هاد الطوموبيل هادي، donc كاينين les pièces de rechange، كاين واقيلا حتى في القديم. donc هاد النقطة كتبقى جد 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 مهمة وخصنا نكونوا معولين عليها ملي نبغيو ناخذوا هاد الطوموبيل وندخلوها في الحساب ديالنا. نقطة اخرى، la fiabilité à long terme ديال الطوموبيل كتبقى صراحة incertaine، ما عارفينش ماركة باقية يلاه دخلات، ما عارفينش كيفاش غادي تكون، ماشي بحال زعما les marques العاديين اللي معروفين بحال فولكس فاكن، رونو، سيتروين، بوجو، les marques اللي عندنا في المغرب اللي معروفين fiables، ماشي بحال هافال جوليون. ولكن ضروري بحال هذا الشيء، زعما ضروري اي ماركة خاص الناس الاولين اللي كياخذوها هما اللي كيشوفوا la fiabilité، وحنا راه حنا كنتعلموا من عندهم، هذا ما كان. واخا زعما la marque كتعطيك واحد الضمان على الطوموبيل، ولكن كنبقى واحد شوية ديال التخوف وصافي. وحتى كيف ما قلت لكم la marque كتعطي واحد l'assurance longue durée، يعني على la batterie ديال الطوموبيل، انها زعما les composants ديالها ما غاديش يخسروا داكشي على مده ديال ولا على مسافة ديال 150 الف كيلومتر. الصراحة كتبقى مزيانه 150 الف كيلومتر. ودابا ندوزو نشوفوا le prix ولا الثمن ديال هاد الهافال جوليون. عندنا جوج ديال النسخ في المغرب. النسخة الاولى هي ال High، الثمن ديالها قبل من la promotion كانت ساويه تقريبا واحد 30 مليون قل 100 درهم، ومن بعد la promotion ولات ساويه نقولوا 26 مليون قل من 100 درهم. وكما العادة الاثمنه بالدرهم غادي يطلعوا لكم امام كل نسخه. donc عليها promotion صراحة مزيانه، وكتبقى باش تاخذ طوموبيله hybride SUV ب gabarit كبير وبهاد المميزات اللي كنا كاملين بواحد 26 مليون، صراحة راه كيبقى ثمن جد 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 مناسب و compétitif. قولوا لي انتم شنو بان لكم في الطوموبيل. عرفنا دابا، انا الصراحة ملي شفت هادشي عرفت علاش، ما عرفت السبب علاش الناس بداو كياخذوا الطوموبيل. اول حاجة انها hybride، ثاني حاجة ان الثمن ديالها صراحة كيبقى جد جد مناسب. النسخة الثانية هي ال Top. هاد ال Top هادي هي l'haut de gamme، الثمن ديالها قبل من la promo نقولوا واحد 34 مليون. كيف ما العادة راه الاثمنه غادي يطلعوا لكم بالدرهم امام كل نسخه. الثمن ديالها حاليا بالبرومو هو نقولوا واحد 28 مليون ونص. donc صراحة الاثمنه كتبقى جد جد مناسبة وتنافسيه، وطوموبيله راه زوينه، ما كاين ما نخبي عليكم، انا عجبتني. هاد الاثمنه قبل ما ننسى راهم زعما ما دخلتش فيهم ال peinture métallisée ولا les frais ديال d'immatriculation. هذا ما كان الاخوان، الفيديو سالا. كنتو في بلاصتي، واش غادي تاخذوا الطوموبيل ولا ما غاديش تاخذوها؟ صراحة ثمن زوين، الا كان زعما الانسان باغي ياخذ فصراحة طوموبيله كتبقى مزيانه والثمن ديالها جد جد مناسب. ما تنساوش تعطينا الراي ديالكم في les commentaires، تلتحقوا بنا على جميع مواقع التواصل الاجتماعي ديالنا، فيسبوك اجي اوتو، انستغرام اجي اوتو، تيك توك اجي اوتو، ولا اجي اوتو كوم. الا ما طلعتش لكم اجي اوتو كتبوا اجي اوتو كوم، اللوغو راكم عارفينه. والسلام عليكم ورحمة الله، الى فيديو قادم.